هون تمامًا كانت تقعد الملك والملكة والجمهور بعدين بيقعدوا تحت. هيدا من زمان كتير وقت اللي كان في هو مسرح وبيقعدوا الملك والملكة فوق، محل مو أنا تمامًا فوق. وبعدين انبنى بنفس المكان هدول البيتين اللي عم قلكن ياهن لما اجوا الفرنسيين. هون تمامًا محل ما أنا واقفة. وهون أنا هلأ تماماً فوق فوق فوق. هلأ هيدا البناء اللي جنب القلعة اللي شايفينه قديم نوعاً ما، وهيدي الساحة الرئيسية لجبلة، وهيدا البناء جديد اللي شايفينه هلأ. هيدا بناء جديد بس حلو، يعني هيدي ساحة جبلة الرئيسية. لنشوف شو هيدا الدرج اللي بينزل لتحت. هيدا واحد من الأدراج اللي إذا نزلنا فيهم لتحت رح ننزل تقريباً لعند داخل القلعة، يعني بدنا ننزل على مدرج وكمان لتحت من الأبواب اللي قلت لكم عنها قبل إنه بيصير فيها داخل الغرف تحت قتالات أحياناً، وممكن الجنود يطلعوا من هون. طبعاً ممكن يكونوا يطلعوا لفوق حتى يدافعوا عن القلعة حتى لما صارت قلعة. وهيدا الجامع اللي قدامنا هو جامع السلطان إبراهيم اللي رح نشوفه بفيديوهات اللي جاية، اللي قلت لكم إنه هو سلطان تخلى عن عرشه كرمال التصوف. وهيدا هو المدرج كاملاً من فوق، يعني كتير كبير. طبعاً كان أكبر من هيك أكيد، بس اتاكل مع الزمن وانبنى حواليه أبنية، فأكيد راح منه كتير. وهون مكان ما كانوا يقعدوا الملك والملكة، يعني أنا اليوم الملكة. هلا أنا بدي أنزل، وشي بيخوف طبعا. ليش؟ لأنه كتير عالية الدرجة، عرفتوا هيك بتحسوا حالكم إنه أنتوا كتير عاليين ورح توقعوا. فأنا يعني ممكن أنا أوقع بس ما رح أوقع. إذا وقعت بخبركم طبعا. لازم أنزل هيك يعني خطوة خطوة. شفتوا كيف كانوا يقعدوا العالم هون؟ يا الله كتير حلو. يعني يا ريتنا كنا من قبل هون. هيدا المدرج اللي شايفينه هو انبنى على أنقاض معبد فينيقي، يعني كان أول شي معبد فينيقي. مين رمموه؟ رمموه بالعهد الروماني، الرومانيين يعني. مثل ما معروف إنه البيزنطيين حولوا مسرح جبلة لقلعة. ليش؟ لحتى يدافعوا عن المدينة بفترة الفتوحات العربية الإسلامية للمنطقة. ويعني على ما يبدو بقوا عم يستخدموها كقلعة بالعصور الإسلامية.
بجبلة فينا نعده أو بينعد يعني هو خامس أهم مدرج أثري بالعالم، وواحد من 8 من المسارح الأثرية اللي تم اكتشافها بسوريا. فهو يعني شيء رائع رائع ورمز للمدينة طبعا. هلأ هون فتنا في مكان، يعني هيدا بين أول مدخل القلعة وبين المسرح. هون محطوط عنا القبور القديمة كتير، وطلعوا في كتير صناديق. هيدي الصناديق هي للرفات وكمان للعظام اللي كانت موجودة. طبعا للأسف يعني ما عم نعمل كتير أبحاث عنهم، مثل ما شايفين هيدي العظام والرفات للناس اللي كانت بالقبور. ما انعملت كتير دراسات على الأغلب، ولساتهم بالأكياس والصناديق، لأنه للأسف ما في كتير إمكانيات، ولهيك للأسف كمان في حرب، فلهيك ما انعملت كتير دراسات عنهم. مثل ما شايفين كل هيدول الصناديق هي من رفات الناس وعظامها اللي كانت عايشة من هديك الزمان طبعا. هلأ بس تدخلوا جوا القلعة وتشوفوا هيدي المناظر الحلوة والرفات والقبور والأحجار وكل شي، حتى القلعة نفسها يعني وأروقتها، بتحسوا يعني فعلا نفسيا بتحسوا إنه كتير في ناس مرت من هيدي المنطقة. يعني عن جد بتحسوا بالتاريخ. كتير حلو، يعني شعور كتير كتير حلو. يعني تخيلوا إنكم عم بتمروا بنفس الممرات اللي كانوا يمروا منها ملوك وسلاطين وناس كتير معروفة من قديم قديم الزمان، يعني من تاريخ ما قبل الميلاد. يعني واو، كتير قديم. هذا الشي كتير قديم، كتير حلو. بصير يفكر الواحد بهيدي المنطقة إنه يا ريت بعرف قصص ناس كانوا هون وشو كانوا يعملوا، كيف كانوا يتسلوا، كيف كانوا يعيشوا بهيدي المنطقة، كيف كانوا يستخدموها كقلعة كمسرح. يعني منتمنى يا ريت يا ريت فينا نرجع لهداك الزمن ونشوف كيف كانت تتم هيدي الأشياء، كيف كانت تصير.
And this is it. This is the end of our tour in Jablis City, in the theater of Jablis City, the castle which we all love.